السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم سمر حماد. برحب بيكم على قناة سمر كروشيه، وأتمنى أن أقدر أقدم لكم فن الكروشيه بشكل مختلف ومميز، وأسأل الله التوفيق في القول والعمل. بسم الله، نبدأ تحفة جديدة. فيديو اليوم فيديو تعليمي عن القاعدة البيضاوي. هستخدم خيوط السلسلة مع مقاس إبرة 5 ملم. مقاس القاعدة 25 في 10. هسيب حوالي 50 سنتي، وابدأ عقدة البداية. عدد سلاسل البداية 20 سلسلة، ما يعادل 15 سنتي. هرتفع سلسلة، والسلسلة هعتبرها غرزة، وهبدأ في السلسلة اللي قبلها مباشرة في الحلقة الخلفية منها، واشتغل غرزة حشو، وهعلمها بالماركر. نفس الطريقة في الغرزة اللي بعدها مباشرة في الحلقة الخلفية منها هشتغل غرزة حشو. في السطر الأول كوني حريصة إنك ما تشديش إيدك بالخيط. أهم حاجة إن إيدك تكون مرتاحة في الشغل على السطر الأول. وفي الغرزة الأخيرة في الحلقة الخلفية منها هشتغل 3 غرزة حشو، وأهم حاجة بإني بعلم الغرزة الأولى بالماركر. ال50 سنتي اللي سبتهم في بداية الشغل بيستمروا في العمل معايا لنهاية القاعدة. 1 2 3، والغرزة التالتة هعلمها بالماركر. وضع العلامات كفنانة مبتدئة هيفرق معاكي كتير بإنك تخرجي بالقاعدة بنتيجة مرضية. هبدأ التكملة بإني بشتغل على الحلقات الأمامية اللي قدامي. هشتغل غرز ثبات إلى أن أصل لبداية القاعدة. وصلت للغرزة الأخيرة، بدخل بالإبرة تحت الحلقة. معايا حلقتين على الإبرة، بسيب الخيط الأساسي وبشتغل غرزة الحشو بالخيط 50 سنتي. هنا هكون حرف في لغرزة الارتفاع اللي قلتلكوا هعتبرها غرزة اهي، الضلعين بتوعها، ودي اول غرزة اشتغلتها وحطيت فيها الماركر. بتكوين حرف في للغرزة اللي في المنتصف دي بيكون معايا 3 غرز في غرزة واحدة. بالطريقة المعتادة باخد الخيط تحت اول حرف في واول غرزة اشتغلتها، وببدأ افنش واكون حرف في بشكل احترافي. شرحت الطريقة اكتر من فيديو على القناة. الطريقة سهلة جدا، وزي ما انتوا شايفين حروف الفي ال3 مكتملة. 1، ودي الغرزة اللي كونتها، والتالتة بالماركر اهو علشان الصورة تكون اوضح. 3 غرز، 1 2 3. هنبدأ تزايد القاعدة في السطر التاني من اول غرزة.
التزايد في السطر التاني عبارة عن تزايد في كل غرزة، يعني غرزتين في كل غرزة. هنشتغل غرزة السنبلة وهي شغل في قلب غرزة الحشو، بدخل في قلب غرزة الحشو في منتصف غرزة الحشو، ومن الخلف بيكون تحت الحلقة. بسحب الخيط واشتغل غرزة حشو وفي نفس الغرزة غرزة حشو، ده يسمى التزايد. إذا أنا كده اشتغلت التزايد الأول في السطر التاني. الغرزة اللي بعدها بدخل بالإبرة في منتصف غرزة الحشو، وأهم حاجة بكون حريصة الإبرة من الخلف داخلة فين، بتكون أسفل الحلقة من الخلف. واشتغل تاني تزايد، غرزتين حشو في غرزة واحدة، والتزايد التالت والأخير بشيل الماركر واشتغل تزايد. بأكد عليكي منطقة التزايد في بدايتها ونهايتها تحطي العلامات. بالغرزة الأخيرة دي انتهت منطقة التزايد، بحط الماركر علشان أكون في أمان. ببدأ بعد كده أشتغل غرز ثبات فوق كل غرزة سنبلة غرزة سنبلة. هكمل شغل غرز ثبات إلى أن أصل لأول علامة. وصلت لأول علامة في منطقة التزايد، بشيلها واشتغل تزايد على كل غرزة حشو. التزايد الأول، وأهم حاجة أول غرزة في غرزة التزايد بعلمها بالماركر. المرحلة دي في منتهى الأهمية، وضع العلامات في منطقة التزايد هيفرق معاكي كتير. وانتي بتشتغلي بتحاولي ترسمي القاعدة بإيدك. آخر غرزة بشتغل فيها تزايد، وبحط العلامة. منطقة التزايد أصبحت في السطر التاني 6 غرز. هكمل غرز ثبات فوق كل غرزة سنبلة وغرزة فردية سنبلة. هكمل بنفس الطريقة
إلى أن أصل لأول غرزة اشتغلتها علشان أوضح لكم بنقفل السطر إزاي. ووصلنا لآخر غرزة في السطر التاني، بدخل بالإبرة حلقتين معايا على الإبرة، بسيب الخيط الأساسي واشتغل بالخيط 50 سنتي واشد الخيط واقرب المنطقة من بعض وابدأ اكون حرف في لأول غرزة اشتغلتها في الدور. بنفس الطريقة تحت اول حرف في بسحب الخيط من بره لجوه الغرزة اللي كونت لها حرف في هتكون هي الغرزة الأولى في كل دور. اهي اللي بشد الخيط الواضح في الشد، اهي دي الغرزة الأولى في كل دور. إذن بمجرد تكوين حرف في الغرزة دي في كل دور أنا هبدأ سطر جديد. حطيت فيها العلامة للتوضيح، هشيلها وابدأ تزايد السطر الثالث منها. بصوا شكل القاعدة حلو ازاي. هبدأ تزايد السطر الثالث للقاعدة. تزايد عبارة عن واحدة تزايد والتانية فردي. بدخل في الغرزة اللي كونت لها حرف في واشتغل تزايد. واللي بعدها فردي. ودي بتكون وحدة تزايد الدور الثالث. تزايد فردي، تزايد فردي. الغرزة الأخيرة في منطقة التزايد هي الغرزة الفردي. وهرجع أحط العلامة. إذا أنا انتهيت من تزايد جانب، تزايد فردي، تزايد فردي، تزايد فردي. هكمل غرز ثبات في المنطقة اللي في المنتصف، وبنفس الوحدة هكمل الجانب الآخر من منطقة التزايد بنفس الوحدة. تزايد فردي، تزايد فردي، تزايد فردي، بنفس الطريقة إلى أن أصل لغرزة البداية. وهكون حرف في للغرزة الأولى بنفس الطريقة اللي اشتغلتها في الأدوار السابقة. انتهينا من السطر الثالث. هبدأ تزايد الدور الرابع، وهو عبارة عن 2 فردي والتالتة تزايد. وفي الغرزة الأولى اللي كونت لها حرف في هشتغل أول غرزة فردي، واللي بعدها فردي، والتالتة تزايد. وبكده دي بتكون وحدة تزايد الدور الرابع. فردي فردي والتالتة تزايد.
هكمل غرز ثبات ثم منطقة التزايد بنفس الوحدة، 2 فردي والتالتة تزايد، 2 فردي والتالتة تزايد، 2 فردي والتالتة تزايد، وهكمل غرز ثبات إلى أن أصل لنهاية الدور الرابع. وانتهينا من الدور الرابع، ودلوقتي هبدأ وحدة تزايد الدور الخامس، وهي عبارة عن تزايد 3 فردي، تزايد 3 فردي. الغرزة الأولى اللي كونت لها حرف فيه هشتغل فيها تزايد، فردي فردي فردي، ودي بتكون وحدة تزايد الدور الخامس. تزايد 3 فردي، تزايد 3 فردي. وانتهينا من الدور الخامس زي ما انتوا شايفين. دلوقتي هبدأ وحدة تزايد الدور السادس والأخير، وهي عبارة عن 3 فردي تزايد فردي، 3 فردي تزايد فردي. الغرزة الأولى اللي كونت لها حرف في هبدأ أشتغل فيها أول غرزة فردي، الغرزة التانية، والغرزة التالتة، وغرزة التزايد، واللي بعدها فردي. وبتكون دي وحدة تزايد الدور السادس. 3 فردي تزايد فردي، 3 فردي تزايد فردي. هكرر الوحدة في المنطقة كلها وفي الجانب الآخر من منطقة التزايد بنفس الطريقة.
وانتهينا من الدور السادس. الغرزة الأخيرة بدخل بالإبرة، أسحب الخيط حلقتين على الإبرة، بسيب الخيط الأساسي واخد الخيط 50 سنتي واخرج من الغرزة وابدأ أقفل القاعدة بالشكل المعتاد. ده الخيط اللي اتبقى معايا اللي بقفل بيه كل سطر، وده الخيط اللي بشتغل بيه. طبعا القاعدة هتكون محتاجة تتفرد قليلا، ولكن انا حابة اوريكم الشغل اللي من الخلف بيكون شكله عامل ازاي. الخيوط دي بيتم تنظيفها من خلال ابرة التنظيف، منطقة التزايد، عدد غرز منطقة التزايد 18 غرزة. وعدد غرز سطور الثبات 18 غرزة. إذن عدد الغرز الإجمالي للقاعدة كلها 72 غرزة. القاعدة استهلكت 90 جرام من خيط السلسلة. خطوة مهمة جدا أتمنى تتبعيها. من خلال قطعة قماش قطنية على ظهر الشغل ببدأ أفرد القاعدة من خلال المكواة. الخطوة دي مهمة، بتساعد على تهذيب القاعدة بشكل كبير. والخطوة الأهم هو قياس القاعدة طول وعرض. طول 25 وعرض 10، وهو المطلوب إثباته. إذن تتبعي الطريقة اللي تم إرفاقها في بداية الفيديو، هتخرجي بأفضل النتائج وبالمقاسات الصحيحة. لو عجبك الفيديو أتمنى منك الدعم باللايك والشير، ولو انتي مش مشتركة في القناة تدوسي على زرار سبسكرايب وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك أي إشعار لأي فيديو جديد أنا بنفذه. أتمنى أشوف تطبيقاتكم على الجروب المرفق للقناة، جروب ملتقى الفن الجميل. هسيب لكم اللينك في الديسكريبشن بوكس. هكون سعيدة بتعليقاتكم تحت الفيديو وتقولولي بتشاهدوني من أي بلد. أشوفكم في تحفة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.